وأخرجت الأرض أثقالها. لك هاي مقام بيات. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. इसके बाद रस لا ولا أنتم عابدون ما أعبد. مقام بياتي. ولا لكم دينكم ولي دين. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. صدق